احنا اهل الريمونتادا، تصير ريمونتادا علينا. وسفه والله، وسفه والله، وسفه. بس بالاخير نحكي على مباراة ريال مدريد وفياريال. نجي الهالاند، سجل هدفه رقم 30 ب 27 مباراة، وشلون هدف؟ ارحم عقولنا يا رجل، شنو من بشر انت؟ وليونيل ميسي وراموس ايضا سجلوا مع فريقهم باريس سان جيرمان قبل قليل. الذهب لا يصدأ يا عزيزي، الذهب لا يصدأ. بعد شنو؟ عين على الخصم القادم بدوري الابطال تشيلسي، وخسارة جديدة لتشيلسي. الصراحة الجاي امر واصعب يا تشيلسي، يعني جايكم ريال مدريد. وعلى طاري ريال مدريد، ريال مدريد يخسر بمباراة ممتعة مجنونة للغاية، وفيا ريال من اصعب واعنف الفرق باسبانيا، لاول مرة بتاريخه يفوز رايح جاي على ريال مدريد. شوف وين وصلنا بالدوري، تعبانين. بطولات خروج المغلوب، احنا اكبر راس الري. يعني هاي مشكلة الدوري ما جاي تنحل، ما نعرف يمتى تنحلها. بس هاي المباراة ليش قلت لكم مهمة؟ انا سواء خسرنا او فزنا، بالحالتين راح نستفاد من الاخطاء، واكبر ضحية من